عليكم حبابي، كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير معكم واحد زعلوكه بالقرعة الخضراء اللي كنديروها في كسيكسو، كتجي غزاله رائعة بهذه الطريقة هذه. غادي تشوفوا معايا كيف ما هنا قطعتها قطع صغار، ها هما كيبان لكم هنا في لاكان. غادي نديرها هنا في الكوكوط عندي، نزلوها شوية بشوية باش ما تهرقش. هنا كيف ما كتشوفوا ها هي مقطعه، درتها هنا قطع صغار. عندنا هنا 6 ديال الفصيصات ديال الثومه كيف ما كتشوفوا. القرعة كتبغي الثومه لان كتزينها في الطياب. غنديروا واحد الكميشه ديال القزبر والمعدنوس، ها هما كيف ما كتشوفوا حفينة صغيرة ديال القزبر والمعدنوس كنشتوها بحال هكا في الكوكوط. معلقه ديال الملحة حتى مع شوية غادي نزيد الملحة كيف ما كنقول دائما حسب الذوق ديالكم. غادي نديرو هنا الكمون، معلقه ديال الكمون ها هي ممسوحة كيف ما كتبان لكم، معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه ديال الفلفله الحمراء الحلوة حتى هي معلقه صغيرة، هانتوما كتبان لكم هنا معلقه صغيرة. غادي نديرو زيت الزيتون، كنديرو 2 معالق كبار، انا غادي ندير عيني ميزاني. غادي نخلط الخليط بحال هكا. الطريقة هذه كتجي غزاله، كتجي واحد القرعة عرفتي مزعلكه فنه، surtout الناس اللي ما كيبغوش ياكلوا القرعة بزاف في الكسيكسو ولا في الطواجن ولا في اي حاجة، ديروا هاد الطريقة هذه عرفتي راه غادي ترحموني عليها، كتجي فنه فنه فنه. الريحة طالعه غزاله ديال الزويته، نوريها لكم مرة اخرى باش تبان لكم حسن. ها نتوما كتشوفوا كيف ما خلطتها. bio طماطم هذه كناخذها من الدي ولا من ليدل. غادي ندير معلقه كبيرة هانتوما كتشوفوا. هنا درت 2 معالق ديال الماء، انا كندير عيني ميزاني دائما، ولكن هنا درنا 2 معالق ديال الماء باش هذيك الزويته ما تحرقناش. حنا كنعرفوا هاد الطريقة هذه ما غاديش نحتاجو فيها الماء، déjà القرعة كتطلق لينا الماء ديالها. ودابا نخلط مرة اخرى مع داك المطيشه اللي درت لها ديال طوماطم ماكس، المطيشه ديال الحك. غادي يبقى ليا الا نسد الكوكوط ديالي كيف ما كتشوفوا هنا. نشعلو البوطه، غادي نخليها طيب 10 ديال الدقائق هنا في هذا الكوكوط، ومن بعد غادي نحلها وغادي نوريكم الطريقة اللي غادي نكمل بها الطياب ديالي. دابا من بعد 10 دقائق غادي نوريكم الزعلوك ديالنا كيفاش ولات. غادي نطفي عليها البوطه، نخليها هنا واحد شوية تتبرد، نحل عليها ونوريكم دابا الزعلوك ديالنا كيفاش ولات والطريقة اللي غادي نكمل بها الطياب ديالنا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هاد الزعلوكه ديالنا ديال القرعة، كتشوفوا كيفاش كتزعلك هنا بوحديتها. انا مازال شاعل عليها البوطه وكنخليها حتى كتنشف لي مزيان داك الميها ديالها اللي طلقت ديال القرعة. كنخليوها هكا فوق البوطه وهي كتشحر حتى كتنشف لينا مزيان. 10 دقائق ديال الطياب اللي كتطلب قبل، ولكن تشحر كيف ما قلت لكم تخليوها كتشحر، كتبقاو نديوها ونجيبوها هنا في الكوكوط هي هكا محشعلين عليها البوطه حتى كتنشف لينا مزيان داك المريقه ديالها. هانتوما كيف ما كتشوفوا دابا الزعلوك ديالنا هو هانتوما شفتوا كيفاش ولا غزال ناشف. دابا كيف ما كتشوفوا غادي نحل معكم تشوفوا الزعلوكه ديالنا اللي درت، ها هي كتبان غزاله وواعره، ما كتطلبش الوقت بزاف، 10 ديال الدقائق يمكن لكم ديروها في 10 ديال الدقائق، تخليوها تشحر بالتشحر بالطياب يعني 15 دقيقة وكتجي بنينه. جربوها وما غاديش تندموا، سهلة مهله. باي باي.